هسه يقول ان شاء الله، مو يضحك. من قلت له علويه وشيعيه اساس البلد انا وعراقيه، قال لي حياك الله، اهلا وسهلا، مو يضحك يعني. قاعد يتمهزل على الكنية اللي جاي اذكرها يا حسن. ما تمهزلت. عرب لا، ابن جاويد. لا. يلا ناقشني. لا والله انا احنا جاي نعرف فدوى الحكي. لقلبك، فدوى لقلبك. انت بس سؤال راح يا أجاوبك. حبيبتي حنا لا، فهد اقف، راح اجاوبك بكلام الاجاويد. انت اكو قاعدة مجال، خليه يحكي هو. انت قاعدة بديوان. طب هذا ديوان لو توك توك؟ هذا توك توك، يعني لا ديوان ولا اجاويد ولا معابيد. فدوى لقلبك، هنا وانت هنا تتحملين. تذكرت. هنا تتحملين كل شيء. فدوى لقلبك، عندك لسان اقعدي، لا تدخلين امور شيعه وسنة وما ادري شنو، ولا بلد ولا هاي. فدوى لقلبك. لا، ما تقدر عندنا شيعة تنزلي. وسنة، احنا كنا إيه، لا تسوين طائفية يا بعد قلبي، يا بعد روحي. صعدتك احتراما لك، بس طلعت صدق ما تستاهلين. انزلي. فدوى ولي لقلبك. ولي ولي. انزلي، طيح على حظك، اي والله حظ ولي. صح صدق، يعني خايف. حظك انت. يلا انزل. امك جاب الشيعة والسنة والرسخان بالبداية. شبيك؟ صاعدة بث ما توك توك، احترمي نفسك واقعدي. شفتك صاعدة قلت خلاص صعدك عراقية وتصعدين وياي وافيدك. عليش جيتي قمت تسوين سوالف؟ يعني انسان فهد كلش محترم. غير شفتك عراقية وصعدتك وياي، غير اريد افيدك هنا تسترزقين بالبرنامج. يعني صدق اكو ناس.